جا بيمن اتوسل. يقول دنكت اشيلها، قلت يا علي. ايش قال؟ يا علي. يقولوا لن واحد وراي يصيح لي: يا حاج، لا تشرك بذكر الخليفة الرابع، انت امام بيت الله. يقول التفتت له، قلت له: ذا شرك انا والله سبحانه وتعالى، بس الخليفة الرابع شلون حطيته؟ قال له: الرابع الكتب تقول رابع. الشايب ايش قال له؟ قال له: قل لك سالفة والكتب رزقه هنا، كتابه بي على الرابع ولا نقرا. طب لبيوتنا وعاين على الحيطان وشوف شلون منه هو بشرنا، هو ضلع شايل صور موتانه والعدين، وضلع وحده العلمان حصوره وياه. ما بيع اشرط شرط.